تبع صبحية. عيدها بس اسمع. في توفيق خير حلوة. توفيق المصور ويا خي. حلو. بتطلب قصيدة اليوم صبحية. أجمل قصيدة الوردة الوردات الديالة لها الزهرة الطبيعية. توفيق يا توفيق يا خي بتطلب قصيدة انت صبحية تغني ديالة زهرة وردة الوردات الزهرة الحلوة الطبيعية. ولك تكرم انا شاعر الي جولات واوعى تضل وتحرك شوفي. ولك تكرم انا شاعر الي جولات اوعى تضل اتحرك شو فيي. ولك مني قصيدة بتطلبوا بالذات بدل القصيدة بتسمعوا. هلا. ولك شاعر انا شاعر الي جولات اوعى تضل اتحرك شو فيي. مني قصيدة بتطلبوا بالذات بدل القصيدة بتسمعوا مني خصوصي بحضرة هيك شخصيات. خصوصي بحضرة هيك شخصيات ووجوه حرة غالية عليكي. خصوصي بحضرة هيك شخصيات ووجوه حرة غالي علي. رجال حولي مع وفا الستات عبشوفهن باقة طبيعية. رجال حولي مع وفا الستات باقة من الأزهار غني. أوفاف وبرجع على ديالة مع الكلمات وذكر القصيدة بكل حرية. ما في لزوم اندهي بالأبيات. ما في لزوم اندهي الأبيات ونتعب على الكلمات يومي. ولك ديالة بعيني أجمل الوردات وهي القصيدة مثل ما هي. أوفا بدر الدجا وكل الطبيعة عم تشوف وين الغزال اللي بتعنيني بالشرق أو بالغرب ضويت ما بيهم اللي بيهم اشبع جمال الجوع كاوي. ومشتاق مشتاق امشي وراها والزناب الم وجمع عصدري الحلا تيصير شعانيني. وساعة ما تبرم يجي تم الزهر عالتم واسكر بنشوة فرح وتضل تصغير. وضلي وضلي بقلبي جرحي حتى الجروح تحن دم الوريد وجمر عجمر خليني ما بحب
بحب والفي قميص ما بحب والفي عقد يا أما قميصك بحب وجمال وسحر واللحظ سكين أوفو أنت الربيع الغني المنو حياتي بشم يا ريت مثلك إلهي جاب دزيني ويا ريت انت وانا مثل الطفل والام مهما يطول السفر قلبك ما ينسي وبين الورود الحمر نوعى بذات الكم وعطار يجني الحلا منك ويجنيني ومن بعد عصر العطر موعد لأنا يتم ونعيش باقي الحياة بفرد أني أحكي حكاية مراسورة عن الأخلاق بتراب طهر وقيم وبشرف مجبولي إن وقفت قبال القمر بدندل الأعناق وعقبالها شمس المساء بتبات مخجولي أول طريق الصباح حبت ولا تذوق شافت بعينه الأمل بظروف معقولي وتجوزوا بحسب الشرع وتسجلوا بكتاب وصارت بعين الأهل عن بيت مسؤولي وتقول أول شهر كنا مثل عشاق وما نشوف غير الرضا وكلمات معسولي ومن كتر حبه إلي يرجع مال أشواق يغفى حضن الهنا عطراف مريولي فجأة وبتاني شهر يتغير الميثاق وبين بعينه القسى الأسباب مجهولي والكان قلبه غني بالعطف والإشفاق صفى معي أسد بزنود مفتولي وعطباء نص السنه رحلة ضرب وخناق وكرمال تنستر معليش محمولي وقديش فيها الصبر والوضع ما بينطاق ترجع لعند الأهل كل يوم مزلول من سني بعد وجفا وفراق تلاقيت فيها وشفت قديش منحولي قلت لها شو اللي جرى رد الدمع رق راق يلي بتعشق رجل بتكون بهلول قصيدة محبس حبيبي ضاع من ايدي هاي بالبرازيل حسك. بالبرازيل كنا هيدي بشي 25 سنة على طالع حمدي قالوا لنا انتبهوا للمصاري للذهب كذا بلا توصيل حطينا المحبس برميت له تحت المخدة طرح تحت الشارجة ضيعنا ورجعنا لقيناه وقلنا القصيدة اوه
محبس حبيبي ضاع من ايدي، قلبي تنهد الف تنهيدي، حسيت كل العمر مني ضاع ورادوا بالبرازيل تشريدي. محبس حبيبي ضاع من ايدي وقلبي تنهد الف تنهيدي، حسيت كل العمر مني ضاع ورادوا بالبرازيل تشريدي. وقالوا اشتري بكرة من البياع محبس جديد وعلبته جديدي، قلت اذا صنف ما بينباع ولا بينشرى من سنين لبعيدي. صار له 18 سنة بإقناع، لك أنا صار له 25 سنة القصيدة. صار له 18 سنة بإقناع رفيق رحلاتي ومواعيدي ومصدر طريقي وشمعة طريقي ومصدر الإشعاع الفكري ولأشعاري وأناشيدي. وأبرم مثل مجنون والأوجاع تبرم معي ونقول لا تزيدي، وإيدي تقلو يا حبيبي رجع علي ولا تتركني بهالوقيدي. وأبرم مثل مجنون والأوجاع تبرم معي ونقول لا تزيدي، وإيدي تقلو يا حبيبي رجع علي ولا تتركني بهالوقيدي. ولما ما عاد هموم قلبي ساع وباقي عتختي شرشف بيدي، امسكت الشرشف بإيدي ولاع قلبي عشوفة محبس بعيدي، البسته بإيدي وقال يلا شباع مني وغرد ألف تغريدي. وتبقى انتبهلي قلت انت قناع، ما عدت من ايدي رح بتطلع الا اذا طلعت معك ايدي. وحضرتك عنده شيء بحب نسمعه انت في صوتك وفي صوته، تتكرموا علينا. هو غابت النفس النزيهة الكل قلب بيشتهيها، وكل دمعة حزن نزلت رسم حمزة السابع فيها. كل حمزة حملة نزلت رسم حمزة السابع فيها. غابت الروح النزيهة الكل قلب بيشتهيها، وكل دمعة حزن نزلت رسم حمزة السابع فيها. من الفناء مهما تأتى ما لنا منه حماي، ولو علينا الرب شتى سنين ما رجعنا النهاية. الموت عنده مصاب شتى وهيك من فجر البداية، ما دخل عبيت حتى شمعة الفرحة تضويها. كل دمعة حزن رسم حمزة السابع فيها. ولك هيك جمعة كتير حلوة مثل جامع مثل خلوة، مثل غصن العم يلوي بهيك جمعة إلوي.